بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا ننسى أن نترحم على الزميل والأخ والصديق كمال عثمانية، العامل بالمؤسسة العمومية الاستشفائية علي صالح تبسة. اللهم ارحمه واغفر له وتجاوز عن سيئاته وأجره بخير ما عمل، ونتمنى الصبر والسلوان لأهله. أما بعد، درس اليوم وهو لا فيزيت ميديكال. اليوم رايحين نعرفوا لا فيزيت ميديكال وش هي ولي تاش تاع لا فيزيت ميديكال. رايحين نبدو بلا ديفينيسيون. تعريف لا فيزيت ميديكال. لا فيزيت ميديكال وهي الفحص الطبي. جينيرالمون لا فيزيت ميديكال نعدوها داخل القسم في الأقسام. لا فيزيت ميديكال comme définition, c'est la tournée d'une équipe composée de médecins paramédicaux et des étudiants en médecine dans un service de l'hôpital pour examiner, soigner le malade et suivre l'évolution de leur maladie. C'est-à-dire la visite médicale تتكون من أطباء وفريق شبه طبي وطلبة في الطب أو في الشبه الطبي كذلك داخل قسم من الأقسام المستشفى لفحص مريض أو مرضى داخل القسم. والفائدة تاع لا فيزيت ميديكال هذه بور سويفر ليفوليسيون، باش يتبع الطبيب تطورات لا مالادي تاع المريض. لو بوت سي بور دياغنوستيكي لا مالادي et dépister sa cause, c'est-à-dire يشخص المرض نتاع المريض، ولا يديبيستي لا كوز c'est-à-dire يكشف على سبب المرض، بريسكرير لو تريتمون اديكوات او مالاد. يقدر ثاني يكتب كي يعرف دياغنوستيك تاع المرض، يشخص المرض نتاع المريض وكذلك سبب المرض لا كوز ليتيولوجي دو لا مالادي، يقدر يعدل تريتمون اديكوات او مالاد. suivre l'évolution de sa maladie. كذلك راح يشوف تطورات تاع المرض تاع المريض، اسك المريض في تحسن او العكس. يسيرفي ليفيكاسيتي دو لا ثيرابيتيك وهو التريتمون اللي خاض عليه المريض. faciliter le travail d'observation du médecin et de l'infirmier. donner plus de satisfaction au malade. كذلك المريض راح يحس باللي رانا مهتمين به في لا فيزيت ميديكال، باللي راهو داير به الطبيب، يعدلو في العلاج تاعو، الفحص نتاعو، يحس بالاطمئنان، يحس بالراحه، ويحس باللي الطاقم الطبي والشبه الطبي راهم معتنين به. لي ريغل ريسبكتي لور دو لا فيزيت ميديكال. كاين قوانين لازمنا نحترموها في لا فيزيت ميديكال. اول حاجه اون بريبار لو مالاد فيزيكمون اي بسيكولوجيكمون، رايحين نحضروا المريض جسديا وعقليا. سيتادير ماهوش يكون المريض قاعد في السرير تاعو ونحن ندخلوا ديريكتومون نعدلوا لا فيزيت ميديكال. دونك افون لا فيزيت ميديكال رايحين نهضروا مع المريض، نقولوا له مثلا غدا على 8 تاع الصباح ولا على 9 تاع الصباح راه كاين لا فيزيت ميديكال وجايين الطباء والاطباء والطاقم الشبه الطبي باش يعدلوك لا فيزيت ميديكال، باش المريض يكون بريباري فيزيكمون اي بسيكولوجيكمون. اكسبليكي او باسيون لامبورطونس دو ليكزامان ميديكال. رايحين ثاني نوضحوا للمريض واش هي الفائده تاع لا فيزيت ميديكال هذه. فيرمي لي بورت اي لو فيناتر. كذلك رايحين نقفلوا لي بورت اي فيناتر في لا فيزيت ميديكال، نقفلوا النوافذ والابواب. Prévenir le malade à l'heure de la visite. Vérifier d'une façon discrète l'état du malade. Vérifier, uriner les enfants et rassurer, leur expliquer ce qu'ils devront faire pendant la visite. Bien sûr, quand on طفل صغير ندوه للتواليت pour uriner باش وقت la visite médicale يكون à l'aise. كذلك لو ماتيريال كو لاد سوانيون دوا بريباري او لافيرمي لازم يحضروا. ما هو الادوات اللي يحضرها لافيرمي لا فيزيت ميديكال. varie suivant la spécialité dans leur service, c'est-à-dire le matériel يتفرق
من سيرفيس لسيرفيس. شاك سيرفيس عنده ماتريال سبيسيال. لو شاريو دو كونتاميني، لازم نحضروا ان شاريو دو كونتاميني، سادير شاريو موبيل وهي العربه المتنقله، لازم تكون نظيفه. دو كونتاميني يعني نظيفه، غسلينها معقبين عليها لو جافيل ونظيفه بروبر، وبيان سور افيك ان درا الشاريو سور لوكيل اون متر. واش نعدو فوق الشاريو؟ نعدو طونسيومتر، بيان سور نعدو طونسيومتر، نعدو اباراي دو طونسيومتر، نعدو ستوسكوب، نعدو ان مارتو ا ريفلكس، نعدو ابيس لونغ، ونعدو لومب ابوش، ومتر اريبون، ودواتشي ولا غون ستيريل. هذوما نعدوهم فوق الشاريو موبيل نتاع لا فيزيت ميديكال. كذلك نعدو دو فازلين، نعدو ان ليبريفيون في لو شاريو، نعدو ان ليبريفيون لويل فازلين ولا لويل بارافين ولا ليكزولوكاين جيل ولا كذا، يسحقوا طبيب اثناء لا فيزيت ميديكال. نعدو بريبارو ثاني الكول 70 درجه، الكول شيرجيكال بلو 70 دوغري. نعدو ثاني نيسيسير بور ايجيان دي مان اريكو، نعدو لاريكو ثاني اون دوا بريباري لاريكو. نعدو ثاني اون سيرفييت اوسي نسحقوها في لا فيزيت ميديكال. Pour l'examen médical spécialisé, لهنا كاين ماتيريال كورون بوتيتر كومبليتي بار لو ماتيريال نيسيسير. نقدروا نعدلوا لو ماتيريال بور اون بونكسيون، مثلا اون بونكسيون بونسمون، ساعات تكون الطبيب يعدي بونكسيون ولا كذا، لازم تكون لو ماتيريال ديفيرون على اون اكزامان سبيسيال، اون فيزيت سبيسيال. الفرق ما بين فيزيت عاديه وفيزيت سبيسيال تفرق في لو ماتيريال اوسي. L'examen spécialisé se pratique en général en salle de soins, c'est-à-dire l'examen spécialisé نعدوها في غرفة العلاج، c'est-à-dire المريض جينيرالمون يعدلها هو والطبيب والممرض في غرفة فيها ان سول مالاد، ماهوش افيك لي مالاد وكاين ان بارافون، يعدلها في غرفة اونيكمون بور ان سول مالاد وفيها بارافون. Le matériel à préparer n'est pas le même à varier suivant l'examen demandé. Examen gynécologique. L'examen gynécologique, nous avons le malade seul dans une salle de soins, nous avons uniquement pour un seul malade, l'examen ophtalmologique aussi, nous avons sur fauteuil ou kada, nous avons uniquement pour un seul malade. L'examen urologique aussi, nous avons pour un seul malade, مش collectif avec les autres malades. Il y a des examens pour respecter la pudeur du malade. حرمة المريض يعدلها المريض uniquement dans la salle de soins ou في cabinet médical seul avec le médecin. Aussi كاين في الشاريو ميديكال كاين لو دوسي ميديكال، الملف الطبي، كاين لو كايي ولا لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال. لو كايي ولا لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال يكون مغلف ويكون نظيف ويكون نيميروتي وبارافي ويكون منظور مليح. لو كايي ولا لو ريجيستر دو لا فيزيت ميديكال بيان سور يكون فيه النقمه والاسم تاع المريض ولا دات تاع لا فيزيت ميديكال ولور تاع لا فيزيت ميديكال، واش طلب علينا الطبيب نكتبوا في لو ريجيستر لو كايي دو لا فيزيت ميديكال. Pour l'examen, pour des examens vierges, bon pour des examens vierges, des bons pour des examens vierges, on ne sait jamais, demande au tabib, il voulait faire RX de la main droite, ou RX du crâne, ou des analyses FNS sur le VIS, des examens complémentaires, des examens paracliniques, soit des examens radiologiques, ou des examens biologiques. Dans ces cas, le des bons d'examen vierge, il amorham le médecin ou il y a de la griffe, ونخلوهم ثم pour que après la visite médicale رايحين نعدوهم للمريض. كذلك لي بيد سورتي لازم يكونوا محطوطين، اون سي جامي ممكن الطبيب في لا فيزيت ميديكال يطلب على المريض سورتون يخرج ولا كذا، كاين البيد سورتي. لي زوردونونس فيرج يكونوا ثانا محضرين سو لو شاريو بور فاسيليتي لا تاش او ميدسان، مش هو مثلا وقت لا فيزيت نروحوا نفركتوا ولا كذا، لا لازم
قبل لا فيزيت نبريبارو لو شاريو ميديكال كونفينابلومون. كذلك l'infirmier doit signaler au médecin toutes les constatations éventuelles, frissons, agitation, douleur. لهنا l'infirmier باسكو الممرض هو اللي يقعد اكثر مع المريض في السيرفيس، رايح يلاحظ برشا حوايج على المريض، رايح يلاحظ سواء المريض يعني دي فريسون يعني الزواغيب بكثره، لو مالاد il est agité, il est un peu perturbé وكذا، ولا عنده دي دولور، يروحوا ويرجعوا يسينيالي هذم لي ميدسان، يقول له افون لا فيزيت ميديكال، يقول له المريض اكس و يكريك وكذا راهو عنده ديفريسيون، عنده اجيتاسيون، ولا عنده دي دولور، ولا عنده بليزيور سيني، on peut l'expliquer au médecin. Il est souvent utile d'informer le médecin avant la visite pour éviter des données, c'est-à-dire généralement de préférence المعطيات هذه نمدوها الميدسان avant la visite médicale. Certains renseignements devant le malade ماهمش ملاح، de préférence هذوما secrètement نمدوها avant la visite médicale. Aide le malade à se déshabiller. لهنا نحاولوا المريض كي يجي الطبيب يعدل له لا فيزيت ميديكال نحاولوا نعاونوا المريض، نحوا له قشو ونستروه، c'est-à-dire نريسبكتو لا بيدور دو مالاد، نعدلوا له البارافون pour que le malade ما يتكومبليكساش وما يحشمش devant les malades ولا devant لازم نوصلوا للمريض pour respecter la pudeur du malade، ولازم نعدلوا له الدراع. كذلك فاسيليتي لو ديالوج مالاد ميدسان، الانفيرمي كي يكون قاعد بحث entre le malade et le médecin يقدر يفاسيليتي لو ديالوج entre le médecin et le malade. Notez les divers prescriptions médicales. Notez l'infirmier les divers prescriptions médicales. C'est-à-dire واش يقول الطبيب prescription médicale، يقول دواء ولا حبس دواء كذا ولا كذا، هذا كله ينوتي sur le registre de la visite médicale. كذلك ainsi que les examens effectués en l'absence de l'infirmier responsable. Si tout l'examen terminé, après l'examen est terminé, réinstaller le malade, bien sûr, رجعوا المريض لمكانه ونريقلوه في لا بوزيسيون اللي كان فيها المريض ونغطوه، c'est-à-dire كيما كان، ونخلوه dans une position confortable. كذلك exécuter ou veiller à l'exécution des divers traitements. Donner avec prudence et avec accord du médecin des explications complémentaires au malade، c'est-à-dire رايحين نفهموا المريض نقولوا له واش قال لك الطبيب واش عدل لك الطبيب، كمثلا يقول له عنده عمليه جراحيه، باش ندوك العمليه الجراحيه تعدل مثلا عمليه جراحيه بسيطه على الابنديسيت، ولا عندك دي زيكزامان سكانير باش نعدلوك السكانير، ولا باش نعدلوك اون بونكسيون، ولا باش نعدلوك ليفاكياسيون فير ان اوتر اوبيتال ولا فير ان اوتر سيرفيس، ولا سادير واش كاين نكسبليكو المرض بسيكولوجيكمون، سادير نفهموا المريض بالعقل باش يفهم المريض وما يتشوكاش، لازمنا نفهموه بلطف. Écouter le patient et lui expliquer sa collaboration et son addition au traitement sont nécessaires pour activer sa guérison. رايحين نكسبليكو للمريض بلي الإعانة نتاعو معانا ولا ديسيبلينيتي نتاعو راهو باهية باش يرتاح المريض. Établir la liaison avec les services intéressés, laboratoire, radiologie, bloc opératoire. لازم نكونوا نخدموا en collaboration avec les services concernés. On sait jamais المريض عنده des analyses ولا des radios ولا باش ندوه البلوك اوبيراتوار، رايحين نخدموا en collaboration معاهم les services هذم. Compléter et mettre à jour le dossier du malade, bien sûr, et le classer. لهنا نكملوا les dossiers, نكملوا le dossier du malade ورايحين نبدلوا لو ماتريال وننظموا لو ماتريال ونحوا لو ماتريال ابري لا فيزيت ميديكال. رايحين لو ماتريال هذا كان كل حاجه تحكم بلاصتها، لي دوسي ميديكال يرجعوا للسيرفيس للبيرو نكلاسوهم، سي ان سكري بروفيسيونيل. لي زيكزامان دوموندي رايحين نبدو نحضروهم، دي زيكزامان راديولوجيك ولا بيولوجيك. لو تريتمون اوسي رايحين نبدو نبدلوه، كنبدل ليه الطبيب التريتمون ميديكال. وكانش ما قال لنا الطبيب ايفاكياسيون مثلا تحويل المريض لمستشفى اخر ولا قسم اخر ولا كذا. كذلك
رايحين نبدو في التطبيق نتاعها، رايحين نطبقوا واش قال لنا الطبيب. هذه هي لا فيزيت ميديكال. لا فيزيت ميديكال سي اون تاش كي تري امبورطونت وباهي ياسر، والمريض راه يستنى لا فيزيت ميديكال بفارغ الصبر. تلقيه الليل كامل ويخمم باللي غدوه راه جاي الطبيب وجاي الطاقم الشبه الطبي باش يعدوا له لا فيزيت ميديكال. ممكن يقول راني باش نروح، وممكن باش يحكموني مثلا يعدوا لي عمليه جراحيه، ممكن يلقوا عندي مرض اخر، وممكن وممكن وممكن. دونك احنا رايحين نعيشوا مع المريض ونخفوا على المريض، ونحاولوا نكونوا دي بسيكولوج افيك لو مالاد. ما لناش يعني نخلوا المريض في جهه ونحن في جهه نتفرجوا عليه. لازم نعيشوا مع المريض ونخفوا الالم نتاع المريض ولو بكلمه طيبه. هذا هو درس اليوم. نتمنى أن الدرس ينال إعجابكم. لا تنسونا بجيم والبارتاج والكومنتير، ونشكر ياسر الأشخاص اللي راهم يدعموا في القناة. ولكم مني تحية وسلام ومحبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.